احترقنا. مرحبا بكم اصدقائي باول حلقه من برنامجنا تحدي الاكلات المشهوره. اليوم احد الاصدقاء تحدانا انه يسوي اكله تركيه كلش مشهوره. طبعا هو نزلنا هذا الفيديو وقال اتحداك تسوي هاي الاكله، اسمها الصميد كتمير. عباره عن عجينه مفتوحه كلش خفيف، يخلي فوقها فستق حلبي ورشه شويه شكر ورشه سمنه، وبعدين يحشي الاطراف مالتها بالقشطه التركيه او الجيمر التركي، وبعدين يفرها الى ان يصير عندنا بولي كلش طويل مثل ما تشوفون، وبعدين يخليها على شكل دائره ويخبزها بالفرن. تطلع عندنا عبالك بقلاوه محشيه فستق وقشطه وعلى شكل دائره. شكلها رهيب كلش. فهسه انا شو راح اسوي؟ اقوم اروح اتسوق حتى احضر هذا التحدي واشوف راح انجح اسويها لو ما راح انجح اسويها. كملنا النواقص مال المسواق، هسه راح نروح على المطبخ نبلش بالاكله. كلاوات الانترو هذه خلصت. هسه راح نبلش بالوصفه. راح نسوي اول شيء العجينه مالتنا، كوبين ونص طحين، اي طحين عادي. راح اخلي فوقها كميه زينه من الملح، خليها بيدي حتى اعرف اقيسها، هاي كافي. واضيف فوقها كوب واحد مي دافي. وهسه راح ابدي اعجن. بعرف شلون دا اعجنها؟ اطويها وادفعها، ارجع افرها، اطويها، ارجع ادفعها. هاي شو تسوي؟ هاي تساعدنا على انه نفعل الجلوتين داخل العجين، حتى الجلوتين يصير عندنا عجينه مطاطيه، وبنفتحها بهاي الطريقه هيك وتصير كلش خفيفه مثل شنو عندي، ويصير عبالك لاستيك. كلش مهمه هاي المرحله. راح افتحها شكل طولاني بهاي الطريقه، وراح اقصها اسويها اثنين. هذه هسه راح نكورها بهذا الشكل، بعدين على الميز ندفعها ونسدها من جوا وادوسها شويه افتحها، اخليها بالزيت واخلي فوقها همين زيت. كملنا العجينه. هسه راح نسوي الحشوه واللي هي القشطه او الجيمر التركي. يعني انا يمكن طولت 4-5 ساعات فقط ابحث عن شلون يسووها بالطريقه الاصليه اللي يسووها بالمطاعم التركيه. عبالي فد شغله يعني، طلعت عباره عن سميد وحليب وبس. نخلي الحليب بالجدر وراح ابقى اخوط به الى ان يغلي. اضافه من عندي راح اخليها شويه شكر، تطلع شويه فيها حلاوه اطيب كافي. بعد شلون بدا يغلي وطلع به فقاعات، اضيف فوقها السميد واخلط. بعد هسه شلون بدا يثخن، اطبخه فد شويه واشيله. وهسه راح اخليه بماعون واخليه يبرد حتى يضرب الهواء يبرد على السريع. ها يابا شلوني كلها فيكات. وهسه راح اغطيه بالنايلون على الوجه مالته حتى لا يصير بيه سكن، يعني مثل هيك قشر. العجين والجيمر كملت، ايش ضل عندنا؟ الفستق بس. راح اخلي الفستق الحلبي طاحونه كمية زينة ونطحنها. سالفة الحليب يلا ما حشاف. شلون طحناه صار كلش ناعم جيد جدا. طبعا لونه شويه اخضر فاتح، اللي عنده هو بالفيديو يخلوه صبر الاخضر وطحنوه. انا ما راح اخليه صبر، راح اخليه هيك لون طبيعي. هسه وصلنا اصعب مرحله بالتحدي واللي هي فتح العجينه. الله يستر، يا راح ادبرها يا ما راح ادبرها. اخلي شويه زيت على الميز مالتي، مو هوايه، شويه. هسه نفتح العجينه اول شيء بالشوبك شويه هيك نخففها حتى نقدر نشتغل بيها. وصلنا هاي المرحلة، هسه المرحلة الصعبة، ما ادري راح ادبرها لو لا. يقول لك لازم تلزم العجينة هاي من هاي الجهة بهالطريقة هاي، يدلخ تصير من جوا بهالطريقة هاي، وبعدين نقلب هاي على هاي وما ادري شلون. زين هيك والله. واش بداية. ارجع اعوفها مرة ثانية، ابدي ارجع من غير جهة، الزم هاي الجهة وهاي من جوا وافرها. شوية صعبة بس يراد لها تكنيك.
صراحة ما راح اقدر اسيطر على اكبر من هذه، فراح ابدي اخففها بهاي الطريقة. تشوفون شلون؟ هاي تكون شوي اسهل. هسه وصلنا هاي المرحلة، تشوفون هاي الجو هنا، راح نقلبها بهالطريقة هذه، وراح ابدي اشيل الحافة مالتها حتى لا تصير ثخينة. هسه راح اخلي فوقها شوية سمنة هيج بالايد، ما ادري شلون يحصل ايده يطلع السمنة هيج، بس انا ما ادبرها هاي. اي بعرف شلون؟ سهلة. طبعا لازم نخلي كمية زينة من الدهن على العجينة مالتنا حتى من نبرمها للعجينة يصير عندنا طبقات من العجين، هاي الطبقات يكون بيناتها اكو دهن، من ندخلها بالفرن الطبقات هاي راح تنفش بهالطريقة هاي ويصير عندنا عجينة كلش كريسبي هيج خفيفة وتخبل. نكثر من الفستق. وهسه راح اخلي فوقها الشكر. كمية زينة شكر لان ما بيها اي حلاوة، فقط هذا الشكر اللي راح نخليه. ورشة سمنة. نخلي الجيمر على الاطراف نترسها بعرف شلون صارت درجة اولى. وراح نخلي ويا الجيمر شوية فستق ما مطحون هيج كامل، راح اوزعه كلياته. هسه راح ابدي الفها. بسم الله. اوكي. اوكي. ترارارا كملنا. صراحة اسوي الاطراف شوية اجيبها هنا. جيد. هسه راح ادهن صينية همينة بالسمنة، مهمة حتى لا تلزق عندنا وتسوي لنا مشكلة. راح نخليها بالصينية. يا الله. راح ابرمها. تعالوا شوفوا هنا، تعالوا قدموا شوية. هسه ندخلها بالفرن، راح اخليها بالنص ونشوف شلون شو وقت تستوي. هاي بعد ما طلعت من الفرن راح اخليها فوق هذه هنا. جيد. واهم شي رشة الفستق فوقها. يابا هذا السميد كتمير سويناه، شنو رايكم؟ فزنا بالتحدي لو لا؟ نفس اللي سواه الرجال لو مو نفسه؟ كتبوا لي اياه بالتعليقات، وهسه راح اشوفكم جوا شلونه نفسه لو مو نفسه. قصة هيك قصة ثانية. باعوا لي الكريمة. هو يابا شلونها؟ نفسها لو مو نفسها؟ يعني فزنا بالتحدي ولا ما فزنا بالتحدي؟ كتبوا لي بالتعليقات. واذا عندكم فد اكله معينه مشهوره هم تريدون نسويها بالتحدي الجاي كتبوا لي اياها بالتعليقات او دزوا لي الفيديو مالتها على الانستغرام وان شاء الله اسويها الاسبوع الجاي. خلص الفيديو مالتنا مال هاي اول حلقه من برنامج تحدي الاكلات المشهوره. ان شاء الله حبيتوا الفيديو، ما اوصيكم تسوون هاي السوالف مال اليوتيوبرز، سبسكرايب ولايك وشير وكومنت وبعد شو يقولون شغله الجرس همين